السلام عليكم خوتي مغاربه، مرحبا بكم في Market Place طنجة العقاريه. واخيرا جيتكم دار تجارية projet 1,000,000% على الطريق ديال العشرين، على الطريق ديال العشرين مزفته. هذه كاينه في الثانية خوتي، في حي الثانيه، اطلالة منظر بانورامي على البحر الابيض المتوسط، موطع ديال فيلات، راه فيلات تماك ملصقين معاك، فيها جوج الكراجات كبارين اخوتي، جوج الكراجات كبارين، dépôt يصلحوا شي dépôt، شي projet، شي معمل. جاو على الطريق ديال العشرين، مساحة 95، 95 اخوتي، مساحة كبيره. ملي كتبني راه كتعطيك 110 وزياده. واحد السفليه وجوج كراجات dépôt، الكراجات ديالها جوج كبارين اخوتي. الطريق ديال العشرين مزفته، قدامك واحد فيلا كبيرة ملصقه معاك. راك كروكي، ها plan ديالها اخوتي، اللي بغى يشوف plan croquis ديالها، plan ديالها. موطع مزيون في حي الثانيه، موطع واعر اخوتي، منظر بانورامي، عندها اطلالة مفجه، موطع ديال فيلات، موطع ديال فيلات. الثمن همزه، الثمن ديالها 80 ديال المليون، ثمن همزه رخيص اخوتي، 80 ديال المليون مع المفاهمه، موطع واعر 80 ديال المليون. اللي بغاها نخليكم نمره السي محمد 105، اتصلوا به وشكرا. السلام عليكم.